اخوان اخوان، السلام عليكم. قبيلة كنت باغي ندير لكم فيديو قبل ما ندخل، ولكن ما كتبتش. المهم دابا يلا لقيتوني خارج من نصور لكم شويه باش نشوف كي غندير نصور لكم. قلبوا الكاميرا. شتي ديك اللعبة الاخوان كاينه هنايا comme ça. لهيه كاين gratte-ciel، هاد الجهة ديال gratte-ciel. وهنايا المهم تحرك شي شوية وندير لكم الفيديو ليه احسن من هنايا. صافي الاخوان، انا جاي ندير لكم فيديو هنايا حدا كارفور ديال سميتو هذا ديال gratte-ciel. المهم هذه اللي مشينا عندها دابا هي la Croix-Rouge، كاينه في بزاف ديال المدن ولا في بزاف ديال البلدان كاع. المهم كاينه هنا حتى في ليون، وفين كاينه في gratte-ciel، donc métro A gratte-ciel حداها. وانا نوريكم كارفور هنايا، نوري لكم. المهم هذا الكارفور كبير صراحة، و métro l'arrêt ديال gratte-ciel راه ليه. المهم ما غتبان لكمش، غدوزو من هنا من هذا الشارع، فهمتي. حاولوا تروبيريو راسكم هنا. الطريق الكبيرة راه هي لهيها، هذه الطريق الثانوية كدوز او ما كتشوف ليه هذوك الطوموبيلات ديالهم، donc في ديك الجهة. OK، هذه واحد. ثاني حاجة شنو كاين، خاصك تمشي عندهم تصوني لهم ولا تجي عندهم direct، تشيكي في ال Maps انه كاينين موجودين خدامين هذاك النهار. اجي عندهم قول لهم راه je suis étudiant ولا الحالة ديالك، pas forcément étudiant، لانه les étudiants ما كنشوفهمش تما كاع تقريبا، من صحابي ولا الاخر ما كاين حتى واحد اللي كيمشي ليها. Donc تمشي عندهم تقول لهم راه باغي نتسجل، j'ai besoin ندير l'inscription في les aides، ماشي في les aides، في الاخر في سميت هذيك les épiceries solidaires. ومن بعد يقولوا لك يعطيك واحد ال rendez-vous، بعدا يقول لك رجع في الوقيته الفلانية، غيشوف الدفتر ديالو وغيقول لك شنو غيقول لك اخر. يعطيك des اوراق تجيبهم، لانه خصك تجيب مثلا بحال الا كنت عندك اي ressources واي dépenses، مثلا عندك تليفون كتخلص عليه 10 اورو. المهم كتحاول تبالونسي ما بين داكشي، تليفون abonnement تليفوني، قلنا عندك شي assurance مثلا في ال trottinette ديالي X5 ديالي عندها assurance. المهم حوايج اللي كتخلص عليه، ال loyer عاوتاني ال loyer. دابا هادو les dépenses les charges، فهمتي. اما les ressources بحال مثلا la CAF كترجع لك الا كنتي كتكري هنايا في فرنسا، رجعوا لك شوية فلوس، donc هادي كتحسب من ressources. الا كيصيفطوا لك شي حاجة من برا ديرها. ولكن هنايا فين كاين شوية tricky هاد اللعبة قاصحة شوية، هو انك ما تكبرش les dépenses بزاف، ماشي les dépenses، يعني المهم خصك تحاول تبالونسي، لانه هما الا قلت لهم ما عندي حتى دورو ما عندي حتى درهم ما غيقبلوكش، قلتي لهم عندي بزاف د الفلوس ما غيقبلوكش عاوتاني. Donc خصك تكون عندك شوية ولكن ما تطلعش بزاف. انا المرة الاولى كانت غتحشى ليا، ولكن كانت تما واحد الدريه كانت اول مرة جات ولا شي لعبه بحال تعاملت معايا، قلت لي راه كاينه يلاه ساليت القراية ولا شي لعبه، قلت لي فهمتي عارف situation ديال les étudiants مسائل. حاولنا نبالونسيو داك الشيء باش نجيبوها في واحد نقولوا كتبقى لك واحد ما عرفتش ما عقلتش شحال ديك الساعة ما مشيت تسجل. هما في هذاك l'entretien، ماشي l'entretien، هذاك interview، هذيك المقابلة، كيقولوا لك واش éligible ولا ماشي éligible، يعني واش عندك الحق ولا ما عندكش الحق تستافد. وفي ديك الساعة كيما قلت لك هادو ما كيعطيوكش الماكلة كل سيمانه، وانما كتجي عندهم بحال épicerie solidaire، كتعني حانوت solidaire، يعني كتمشي تشري ولكن باثمنه قلال، يعني لهادوك الناس اللي بحال معوزه ولا شي لعبه، donc ما عندهمش بحال les étudiants، بنادم مازال ما لاقيش خدمة ولا شي لعبه بحال داك الشيء. وهذا مكان عندهم des prix كل مرة شنو تلقى عندهم. تصور لكم انا حاليا ما شريتش بزاف صراحة، لانه ما محتاجش، غير جيت هكذا تشوف واش عندهم شي بيض وما كانش عندهم. شريت شي لعبات، شي مرات كتكون داكشي د cornflakes، la farine، les pâtes، موجود داكشي ورخيص. شي مرات les sardines، السردينات هذوك les sardines كي سميتهم à la tomate ولا شي مرات، فهمتي، كيكونوا عندهم رخاص صراحة، rapide توجدهم. المهم هذا ما كان pour le moment la Croix-Rouge. وتحياتي من فين ما كنتو، سواء في ليون سواء في بلاصة اخرى. غتلقاو. وكما قلت لكم راه ما راهمش معروفين عند les étudiants بزاف. شكون كتلقى تما؟ كتلقى تما دوك الناس اللي جايين، ما عرفتش، ما خايف نقول شي بلاد ويكون ماشي هما هادوك. المهم تركيا، اوكرانيا، المهم هادوك كتلقاهم غالبا ما كيعرفوش يهضروا français. Donc يعني بنادم يمشي يجرب حظو، au moins تكون خديتي expérience. صراحة خصك المهم تجيب هذاك ال seuil، ما تجيبوش كبير بزاف، تكون كتشط اللي كنقولوا شي 60 اورو في الشهر ولا شي لعبه اكثر، ما عقلتش. المهم والله ما المهم ما دير الحساب ديالك وصافي. تحياتي، هادشي اللي كاين و c'est tout. تحياتي، تنشوفوا فيديو اخر. السلام عليكم الاخوان، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Welcome back to home. قال لك هذاك رانا في ال house. قال لك المهم جبنا واحد deux sauces tomates. المهم الثمن رخيص، ما حسبتش، تنشوف دابا شحال تقام عليه هنايا. Total شي 3 اورو شي شويه. المهم كلشي هادشي، ماشي كلشي، ما جبتش بزاف لانه ما لقيتش داكشي اللي باغي، واللي عندهم راه عندي déjà. جبت واحد شوية البنان، هاي كيكتبوا لك هنايا fruits 800 غرام، فهمتي؟ Comme ça بنان كي داير، تجيجيو راسكم، فهمتي؟ المهم 800 غرام كما كتقولوا. المهم les fruits شحال كيديروا؟ المهم واحد عندهم 50 سنتيم الكيلو، واحد 48. Donc غالبا les fruits هما اللي 50% الكيلو. والمهم اصلا ما تقدرش تاخذ بزاف by the way، الا كان عندهم الكثره. شي مرات البنان كيعطيو لك for free by the way، تفكرتها. شي مرات كيكون عندهم بزاف قريب يخسر ولا شي لعبه، كيقول لك شري نعطيوك شويه. المهم ولا شي لعبه بحال داكشي. قلت لكم les sauces tomates، جبت crème fraîche. صراحة هما كيكون عندهم هاد اللعبات، ولكن crème fraîche يمكن اول مرة نجيبها من عندهم، فهمتي؟ هادي تلقاها قريب تسالي. او شتي غدا غتسالي 20 من 11، اليوم 19 by the way، اليوم 20، déjà غتسالي اليوم by the way، تسالي اليوم، ولكن ما كيشكلش خطر. المهم كل واحد كيدير شنو مسلك ليه. جبت هادي صراحة واخا ما محتاجهاش trop، هاد اللوبيا هادي ما فيهاش la tomate by the way، يعني انت تزيد ليها شوية العطريه، شوية sauce tomate، تخرجها زوينه، كل مع راسك. اما هادشي normalement راه déjà طايب by the way، هادشي اللي كتلقاو غالبا في هاد اللعبات بحال هادو طايبين. جبت واحد beurre، واخا صراحة ما كنتش محتاجو، بغيت ندير الخاطر لواحد الدريه تما صافي، لقيتها جديده، كتقول لي شي لعبه تما. كيكون عندهم تا poisson by the way، poisson. شي مرات كاين واحد ال poisson زوين وكاين واحد ال poisson تا هو زوين، غير تسالا الاخر. وفيه le vin شي مرات، ماشي ال vin، alcool plutôt. زعما بحال هو normalement يقدر يكون الخل اللي عندنا، لانه vinaigre d'alcool هو الخل، فهمتي؟ Donc يقدر دير شي طريقه باش تحيدو. انا درت بلاش، درت بناقص كما قلنا. وريت لكم هذه ولا ما وريت لكم؟ جبتها غير باش نوريها لكم باللي راه عندي، ماشي عندي، عندهم حتى هادشي ديال les nouilles عندهم، حنا كنسميو. وريت لكم هادو ولا ما وريت لكمش؟ هاد اللعبات هادو بسكوي هكذا زوين تاكلو. نعم سيدي، بغيتي دير شوية السكريات. جبت هاد الخبز هذا صراحه، فهمتي؟ فيه الخبز، شوفوا تقريبا يسالي، هذا déjà سالي 7 من 11 واليوم 20 باش، ولكن ما كاينش حتى مشكل. باش نوري لكم كلشي هادشي اللي جبت اليوم، ماشي زعما جبت شي حاجه. انا كنمشي شي مرات على البيض، فوقاش كيتسالي داكشي د cornflakes، شوية دوك الروينه. هما عندهم بزاف داكشي، عندهم cornflakes، عندهم هذاك الشيء اللي معلب، كيكون فيه لوبيا، كيكون فيه اللوبيا ديال الخضره، فيه les petits pois عاوتاني، هادوك الجلبانه. عندهم بزاف. عندهم شنو كاين اخر؟ عندهم les pâtes، روينه. المهم داكشي غا عامر عندهم، فهمتي؟ ولكن بالنسبة ليا ما باغيش. عندهم قلت لهم حتى اللحم، الناس اللي ما كياكلوا ماشي حلال. تعرف معنا شي كريستيان هنايا. ايوا هادشي اللي كاين. بغيتو عندكم اسئلة ولا الاخر؟ اما الفيديو ديال الاحتياجات شنو خاصكم تعرفوا راه درت لكم في واحد الفيديو. Au revoir. Merci. احتاجيتو شي معلومة تحت في les commentaires. فيفا على حياء.